بيي. لك هو سوى لي لقطة، ولك هو سوى لقطة يا شباب، ولك يا شباب، ولك يخرب بيتك من حالك، ولك ولي، ولك ولي. اخ الو عالدرع، الدم فورا ولع. يا يا لا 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 والله زدت بالغلط، والله بالغلط. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، حسبي الله ونعم الوكيل، شكيت أمري لك يا رب. مين هذا راعي الشلف؟ لا ماليش ولا عايش لحد الآن. والله القوس يفيد يا شباب، والله العظيم يفيد. اغتسلوني. الله يستر صوت. يا ويلي على هاللقطة. يا رجم يا رجم جد رجم. والله ما بفكر اخذ قوس وجروزة، والله لا احرق الدنيا احرق. هذا الوضع ابو غدر، نحن ما نحب الغدر ابدا. وين رايح؟ شو قاعد ماخذ وضعية. والله يعني الامور تمام، رواق عال العال. لا هتزمط لتحت، لا يا باطل عليك توفي. طب وين الثاني؟ كان تحت هين. والله راسيلي مكمريلي يا انداد. روح يا وديع، روح يا وديع. لا بالله اشتغل الراجمي، اشتغل القوة. بلش يا خبر. لك شيل روبن هود جاي، روبن هود جاي باقوى ما ادري ايش يقولوا بعدين، يعني انه بس انه هياط يعني. حلو. ميسي. رامي ميسي بعد خواصي ميسي. لا بطل لحق 29 kill يخرب بيتي. مش منظر 29 ما احبه، 30 انضف. لا حصروني حصرة الأندال، حصرة الأندال والله. بدك تهدي شوي قبضاي، مو لهالدرجة. وين بس خالتك قدامك؟ لو خالتك ما تفش علي بشي. حطيت لك مخزن M7 وطاهش. وين؟ شباب جاهزين للقطة؟ يلا بدنا نسوي لقطة مثل لقطة اليوم، بس بدها طاوة. يا ريت مالي كان بالطاوة. يا بيي لك هو سوى لي لقطة، ولك هو سوى لقطة يا شباب، ولك يا شباب، ولك يخرب بيتك من حالك، ولك ولي ولك ولي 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 يخرب بيتك، يخرب بيتك. عم ضيعها. لا عم شو هاي؟ يلعن مرت هيك ام هيك لقطة خاينة، بنت خاينة، ما بتكبس، ما بتكبس، ما بتكبس. قالتوا حطوا لي الصراصير هي تبعت اللي شو اسمه. متنا متنا. ايه اول واحد لاول مرة يا اخي، نزلوا عشيرة كاملة هيك. الله يستر. ايش في عنده هالاخ؟ عم يلقب الباكستاني هو knock. هو هيتشاف، هيتشاف على ماشي. تعال تعال اللي فوق، تعال اللي فوق، انت معاك سبايدر مان. يا عم موت النص كله، ايش معك سلاح؟ ها؟ ولي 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 دخلكم. بدك تلاقوا اسرع مني بالهروب يعني. لك عمي، لك عمي، وين بدك تلاقوا واحد يهرب مثل بالروب؟ قسمة نصيب، قسمة ونصيب، قسمة ونصيب. والله انا ماني دخل يعني، قسمتك كنت محمية للقدامي، قام انشمط لوراي. والله قسمتك ما صاير يا شباب. غلطت بشيء انا؟ لا والله ما غلطت. قسمة، عم قلت لكم قسمة ونصيب، قسمة ونصيب. اخ الو عالدرع، الدم فورا ولع. يا يا شباب، بحيث ما بده يلمسني دموت، بحيث ما يلمسني هذا. لا انه لمس لمس من اللي مسؤول ميت انا، فلازم ادير بالي. ولا صوت. ولا صوت. ودير بالك تعطي صوت، كمل له. ايوه ايوه، هز هز علي يطلع مينا مسبي. خرب حظك، شمطتك يموت يموت يا ندل. تبي مين ها؟ من بيت مين شباب ها؟ ناخذنا عملنا flank خطير. ايوه اي اي ناخذ الزوايا احسن. عم ضربكم الى شو؟ يا ويل قلبك، يا ويل قلبك، يا ويل قلبك، يا ويل قلبي ولي. لك قلت ما اخذ ام انا مرت الصندوق، يلعن مرت اللاب. ما قدرنا نجيب ال game. انا مع ام تشل، مع ام تشل. قاعد تحدي فوزك عارف، بس ما فوز 15. ليك راسي لمصطفى 16. شو تعرف تلعب بال AWM؟ بس فهمني، بس فهمني تلعب بال AWM ما اعرف.